Serat fi al-amwal faedah kedua Allah akan murah rezeki kita akan ditambah rezeki kita insyaallah sebab apa kita uh, yang lain ini antara sebab dan pintu-pintu kebaikan Rasulullah sallam doa juga mustajab di hari Arafah diampuni dosa umat Rasulullah sallam mereka yang uh, sama ada yang di Arafat atau yang bukan di Arafat ha, uh, maknanya hatta walaupun kita di tempat lain pun kalau kita munajat kita berdoa mustajab doa tersebut insyaallah insyaallah taala sampai syaitan sangat sedih ada hari tersebut dan dia ambil dari tanah meletak atas kepalanya yakni dia uh, menggambarkan dia macam mana dia sangat sedih dari apa yang diberikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi Wa alihi wa sahbihi wa salam Maka Alhamdulillah Kita insyaAllah berkumpul dan kita akan Berdoa insyaAllah bersama uh, Kemungkinan kita ada dengar Sebelum ini ada tahlil ada, Tahlil ada sebelum ini uh, Tadi ada Tawsiah dari Ustaz Tawsiah Alhamdulillah kita dengar Dan ada zikir Saya dengar tadi dan Tawsiah ringkas ini Kemudian kita akan teruskan insyaAllah Berzikir bila Allah bi Ta'ala آه هاري عرفه ذكر ينقل يستمي وسكلي هذا له ذكر لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير آه ذكر اني بياسى دي باتا سري بوكالي كان باتا سكادر ان شاء الله تعالى ست يبكالي كذا باتا لني ان شاء الله ان شاء الله تعالى ينباتا صراتوسكالي تلمساتو هاري ما الله سبحانه وتعالى كان جاو كان الشيطان دريديا دان كان دي توريس وتونياس سراتوس درجات دي انكت جديد انكت سراتوس درجات كانت سيئات دان ترى ذكر احد دي باتشا سري بوكالي دان سبلمني هذا ين باتشا لاقي لاقي هاري ني جوغا هاري جمعات كي دي انتو مك أه... مستحب دو كلي هاري عرفة أه... سبل ذي الحجة دان جوجا أه... الحجة دان جوجا هاري جمعة أه... جوجا النبي أه... صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم دلهم حديثنا سبج رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان الحجة يعني تود رسالته سام باي سبل هاري رأي أه؟ هاري هاري قربان مك سبل إني سبج رسول الله فأكثروا فيهن من, التح من من التهليل والتكبير والتحميد هذا نص حديث النبي صلى الله عليه وسلم أكثر بني أكان دا هذه في الحج من من التحميد بني أكان تهليل تحميد تكبير أه الصالحات أيت سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر نسأل الله سبحانه وتعالى يوفقنا وإياكم كل خير ويجعلنا وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم اغننا بالعلم وزيننا بالحلم أكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد على آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين آه. كمل نكمل التحريك لبعض من هذه هذي تم كمل أول شيء التحريك ثاني. هذه على.

عدد أمواج البحور لا اله الا الله لا اله الا الله عدد أضعاف الوجور لا اله الا الله عدد أضعاف الوجود لا اله الا الله عدد غطر المطر عدد لمح العيون لا اله الا الله عدد ما كان وما يكون لا اله الا الله عدد لا الا الله تعالى عما يشركون لا إله إلا الله خير مما يجمع لا لا إله إلا الله عدد الرمل والحجر